رحب بشعرائنا الغاليين الشاعر فواز بن خاتم الفهمي وكذلك الشاعر خالد بن فهد الفريدي. سلام والتسليم من دينا الإسلام، وحنا ما نطلع عن كتاب الشريعة. أنت يا فواز متحزم من العام، لكن حنا قد مكم بالطليعة. يا مرحبا والعلم في روس الأقلام، والطيبة بين النشامى وديعة. ما بحسب الأعوام لا صرت قدام، وانته من أصحاب الصدور الوسيعة. من بعد بو تمام ما فاد تمام، يركض ودورة الليالي سريعة. خاتم بالأحلام الأول عند الفريدي طبيعة. رغم الصداقة مات في الحرب همام، والقفر لا تضمن مناظر ربيعة. خلوها، الله يعطيكم العافية، شعارنا بدعتوا ولا قصرتوا.